علومها محدودة بزود اللجي بالأنجاب للدين قدم عمره مذهب لدين الإسلام حب الأئمة الأعلام مذهب لدين الإسلام حب الأئمة الأعلام والمذهب هذا حلال واجب دمع ننسله فقد الإمام الصادق سمانا عيني وحاقي صواب لسه وحقده قطع ديلي للغالي من عين داشين وشرايين بالسمع لي شيء وهدى السمع وعجب ما يبالي يفجع لبي لقاصي قلبي القيا لي مرده تصلي جهنم تالي خصم النبي في المحشر صعب الزيتي وحده خصم النبي في المحشر صعب الزيتي وحده والعادة دار واجب دمي للسيلة فقد الإمام الصادق مصبايا حلو وتوهج وما تلقي في